السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ متأخر كالعادة بس عندي كلام زيادة. المباراة التانية هي مباراة الأهلي وإنبي. المباراة دي شهدت طبعا عودة عماد النحاس للإدارة الفنية للنادي الأهلي بعد إقالة مديره الفني. عماد النحاس حاول إن هو يبدأ زي ما الناس كلها عايزة من جمهور الأهلي، لعيبة في مراكزها. أولهم إن هو ابتدى يستعين بمروان عطية على حساب ديانج في حتة مركز ستة، ويبقى أمامه ديانج وبن رمضان. زيزو على الطرف الأيمن، تريزيجيه على الطرف الأيسر، ومحمد شريف كرأس صاحبها. طبعا الغيابات الدفاعية كان بتلزم الأهلي بمشاركة بيكم والعش. طبعا استعان بكوكا كباك ليفت، ومحمد هاني طبعا في محتفظ بمركزه في الباك رايت، وطبعا الشين. النادي الأهلي بدأ المباراة حاول إن هو يضغط على نادي إنبي. نادي إنبي كان بيحاول يضايق على النادي الأهلي ويضايقه في بناء اللعب. كان بيضغط على مروان عطية تقريبا بثنائي دايما. بالإضافة لده ضغط على قلبي دفاع النادي الأهلي، برضو أخطاء بيكم المتواصلة وتمريراته الخاطئة وتوتره اللي كان باين عليه طول المباراة. مروان عطية ما نقدرش نلوم عليه، لعيب لسه عاد من إصابة ومشاركة أولى مع النادي الأهلي في وسط ضغط بسبب النتائج ورحيل المدرب. النادي الأهلي كان بيلعب تقريبا ناقص لاعب من بداية المباراة، وحتى الدقيقة 25 اختفاء زيزو تماما، غير موجود، ما ظهرش تقريبا غير في لقطة واحدة، عمل كرة بكعبه قطعت، ودون ذلك ما كانش موجود. بالإضافة لده اختفاء بن رمضان اللي ظهر على فترات قليلة جدا في تحركه على الأطراف. النادي الأهلي العمق فيه مشكلة ولا زالت فيه مشكلة. حاول النادي الأهلي، لكن نادي إنبي كان بيقوم بأدوار دفاعية بحتة، لعيبة غير متمركزة في منتصف ملعبها وبتحاول تضغط على النادي الأهلي وبتفشل بناء لعب النادي الأهلي. تمريرات من اليمين لليسار دون جدوى. محاولات تريزيجيه الفردية الكتير. تريزيجيه، أنت لعيب عندك تقريبا 31 سنة، نجم المنتخب، لعيب دوري إنجليزي سابق. أنت مش محتاج إنك تعمل كل ده عشان تثبت حاجة للناس. أنت لعيب، المفروض إنك نجم في المنتخب، والمفروض إنك جاي أوريدي نجم في النادي. لكن اللعب الفردي هيضر بالفريق ومش هيزيد من نجوميتك أو شعبيتك. دي ملحوظة بخصوص تريزيجيه. اللعب الجماعي أفيد للنادي الأهلي بكتير. طيب، بمرور الوقت نرجع للحتة الفنية. النادي الأهلي إمتى بدأ يظهر خطورته؟ إمتى سجل الهدف؟ لما النادي الأهلي ابتدى يزود الكثافة بتاعته في منتصف الملعب بدخول كوكا. كوكا هو اللعيب الوحيد في النادي الأهلي في منتصف الملعب اللي بيجيد التمرير ونقل الكورة من خط منتصف الملعب أو ما بين الدفاع والهجوم. تمريراته وتحركه زود الفاعلية، عمل ضغط على النادي إنبي في الطرف الأيمن. بقى كوكا متواجد، تريزيجيه، وبالإضافة ليهم بن رمضان، وضاغطين. ده خلى ان الطرف الايمن للنادي الاهلي فارغ بتحرك محمد هاني، ووجود زيزو موجود في العمق وهو كمان، لكن دون وجود تأثير ليه. ده اللي خلق الفرصة اللي سجل منها النادي الأهلي لهدفه الوحيد. لكن دون ذلك مفيش أي خطورة للنادي الأهلي على مرمى نادي إنبي. وانتهى الشوط الأولاني كده. مع الشوط الثاني نادي إنبي ابتدى يحاول إن هو يستحوذ على الكرة. النادي الأهلي بالفعل تراجع قليلا، ابتدى نادي إنبي يحاول ينقل الهجمات من اليمين لليسار ومحاولة بناء اللعب على الأطراف. الملحوظة الغريبة ان هم ما كانش عندهم ممرر جيد. يعني يمكن برغم وجود نجم اللقاء من وجهة نظري هو العجوز، لعيب ممكن يكون عمره بالنسبة للكورة يعني اسم على مسمى عجوز فعلا، لكنه لعيب هو الوحيد في انبي اللي بيجيد نقل الكورة او حفظ الكورة والهدوء وبناء اللعب. ومن الناحية الدفاعية كان ممتاز جدا في منتصف الملعب، وكان بيضغط على لعيبة النادي الأهلي، خاصة اللعيبة اللي بتخطئ في التمرير زي ديانج. النادي الأهلي كان بيحاول إن هو يحجمه عن بناء اللعب. مباراة يعني كانت غريبة جدا وأداء مستوى غريب. لو افترضنا إن نادي إنبي فرغ أنبوبة غاز في أوضة اللبس بتاعت النادي الأهلي وخلت أداء لعيبة الأهلي تبقى بالشكل ده، ففي الناحية التانية واضح إن الأهلي أنبوبة الهيليوم بتاعته اللي بينفخ بيها البلالين كان فيها شوية فرخة في أوضة اللبس بتاعت نادي إنبي. ليه؟ لأن لعيبة نادي إنبي كانت في المباراة دي بتدافع بس، ما كانش عندهم خطة هجوم. شيء غريب جدا، انت فريق بتدافع، طب لما الكرة تبقى معاك ايه خطتك؟ طفش، العب الكرة العالية على راس الحربة.
يمكن ربنا يرزق، وكان ممكن منها واحدة كرة الشناوي اللي ما تستاهلش طبعًا، من وجهة نظري الخاصة الطرد، لكن معظم المباراة لعيبة إنبي بتاخد الكورة مش عارفين يعملوا إيه، يرجعوها لورا ثم طفش ترجع للنادي الأهلي، وبرضه النادي الأهلي ما عرفش يستغل ده. النادي الأهلي حاول إن هو يزود الضغط من عمق الملعب، مخاطرة كبيرة جدًا من عماد النحاس. مدرب دماغه شغالة ومش زي المدرب السابق بيغيّر لعيبة وينزّل لعيب بنفس المركز، لأ هو بيحاول إن هو يغيّر التكتيك في الملعب، لكن المباراة دي مباراة في بداية الدوري، مش مباراة كاس عشان تعمل المخاطرة الكبيرة دي. لو لعيبة إنبي كان عندها لعيب واحد بس بيعرف يجيد التمرير في الكور المرتدة، كان استغلوا سرعات رفيق كابو زي الكرة اللي سجلها واتحسب تسلل، وكان النادي الأهلي كان ممكن يخرج خاسر من المباراة دي. اندفاع هجومي كبير جدًا غير مبرر. تقريبًا النادي الأهلي بيلعب بقلبين دفاع، المفروض إن محمد هاني تالتهم، لكن ده ما كانش بيحصل. كان مندفع مروان عطية كان المفروض قدامهم عشان يواجه المرتدات دي، لكن كان هو كمان مندفع. نزول إمام، نزول قفشة، و طبعًا انضمام تريزيجيه مع جراديشار كرأس حربة، وبن شرقي على اليسار، وطاهر على اليمين، اندفاع هجومي كبير جدًا، لكن كثافة نادي إنبي نجحت إن هي تعطّل الفرص دي. لكن كان في بعض الفرص للنادي الأهلي، لكنها فرص يمكن معظمها من أخطاء فردية من لعيبة إنبي، مع إنها خطورة ما كانش بالشكل كان ممكن في كورة أو كورتين يسجل منها هدف، لكن ما كانش تحس إنه جملة تكتيكية أو لعب جماعي فعلي بيحصل في أرضية الملعب. ويمكن ده بسبب إن مروان عطية لسه راجع من إصابة، إمام عاشور لسه راجع من إصابة، قفشة رجله مش في الملعب، فلعيبة كتير جدًا ابتدت تغلط وتعمل ميس باص كتير. لو نادي إنبي أو فريق تاني عنده لعيبة تستغل الفرص دي، كان ممكن يخرج النادي الأهلي خسران في صراع الغازات في القاعة. بيس كالعادة. ما ننساش دعوة لإخواتنا في غزة، في الدول العربية والإسلامية، ربنا ينصرهم ويحقن دماءهم.